بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا زي ما انتم شايفين يا جماعة بدأ المشروع كده يكتمل ويبان له ملامح. طب نبدأ بقى نشوف مع بعضينا. احنا عملنا تعديل وزرار الحذف وزرار المسح. طب نبدأ نجرب كده كل زرار فيهم ونشوف اذا كان شغال وتمام ولا فيه مشكلة. طيب لو جينا على زرار التعديل مثلا هختار اي حاجة، مثلا هنا العنوان سيدي بشر خليه مثلا العصافرة او اي حاجة، وتعالوا نعمل تعديل. بصوا كده يا جماعة اهو بقى العصافرة، وطبعا لو غيرت اي حاجة هتتغير معايا. طيب لو عايزين نحذف اي شخص، لو جينا نجرب الحذف تعالوا هنا 1325 اللي هو اخر واحد عندي، تعالى نعمل له عملية حذف. هل انت متأكد من الحذف؟ نعم. تعالوا نشوف كده 1325 اهو في 1324 يبقى اتحذف. طيب عايز امسحه من هنا، هنعمل عملية مسح شغال معايا تمام التمام. طيب الكلام ده في الصفحة الرئيسية في الملف الرئيسي بتاعي. طب لو جينا نروح لصفحة اخرى في ملف اخر، تعالوا كده نروح على مثلا الرئيسية واحد اللي هو الملف الاولاني. بصوا كده يا جماعة انا ده بيحتوي على برضو زي ما احنا قلنا قبل كده، انا حاطط فيه عدة صفحات، وفي بعض العمليات الحسابية ان شاء الله دي هنبقى نشرحها في درس لوحده، لان انا عملت برضو حاجات جديدة ما كنتش عاملها قبل كده، لان احنا قلنا هندخل معادلات تاني، لان انا طالما عملت الجدول وكل حاجة فيه مظبوطة يبقى عايز ادخل كمان المعادلات واستفيد بكل معادلات الاكسل لانها بتسهل معايا جامد جدا. طيب لو جينا على اي حاجة مثلا هنا ده كده اسم المنتج خوخ، تعالى نخليه مثلا بطيخ او اي حاجة، وتعالى نقول له تعديل. زي ما انتم شايفين يا جماعة تعدل اهو بقى بطيخ. ولو حبيت برضو احذف اي حاجة، احنا خلي بالنا احنا في ملف تاني خالص تمام. طب هنعمل عملية حذف. هل انت متأكد من الحذف؟ نعم. طيب ولو حبيت اعمل عملية مسح هقول له مسح، هيمسح لي الكلام ده. وزي ما قلنا يا جماعة انا دلوقتي بقيت متحكم في كل الصفحات وكل الملفات اللي عندي، بل وشوفنا كمان في الدرس اللي فات ان انا ممكن اي نطاق بحدده. وزي ما هنشوف بعد كده لو حبيتوا بقى نكمل في المشروع ده بعد كده، الطباعة اخفي اعمدة اظهر اعمدة، اخفي صفوف اظهرها. لو عايزين نكمل بقى في الموضوع ده هنكمل. احنا كده يعتبر اكن المشروع بالهيكل اللي هو فيه ده تقريبا ممكن يعمل كل حاجة تمام. ولكن الاضافات الزيادة احنا فيه كمان هنضيف ما حطيناش لسه الصفحة بتاعة الرقم السري، وطبعا عايزين ده برضو يتقفل. يعني في شوية حاجات كده صغيرة ممكن نعمل لها حصة، وبعد كده بقى حسب طلبكم، لان انا عايز اعمل برضو الزرار بتاع الدخول الى الاكسل والزرار بتاع الخروج وحفظ، بحيث ان انا لو ما حبيتش ادخل لورق الاكسل خالص يبقى انا بخلص شغلي كله في هذا الفورم وبقفله وخلاص، ويبقى انتهى الموضوع على كده تمام. طيب نبدأ بقى نشوف الاكواد بتاعتنا واحدة واحدة. نقول كده بسم الله الرحمن الرحيم ونروح على المطور. نخش كده يا جماعة على الفورم بتاعنا. اولا زرار التعديل مش هيفرق كتير عن زرار الاضافة، حاجات بسيطة جدا. تعالوا ندخل ونشوف. بصوا يا جماعة application.screen_updating بيساوي false وفي الاخر بيساوي true. عرفنا الحكاية دي كتير قوي عشان يسرع معايا. dim LR as integer والJ as integer والLC as integer خلاص عرفناهم. LR اللي هو اللاست رو والLC اللي هو اللاست كولوم، والJ ده بيبقى الحلقة بتاعتنا اللي بتشتغل على طول. كل مرة بنسميها I قلت نسميها J المرة دي. طيب LR معروف يا جماعة تعريفه، والLC معروف. وتعالوا هنا 4J بتساوي من 2 لحد لاست رو. انا طبعا خدت من 2 عشان نستثني رؤوس الأعمدة. طبعا احنا مش هنعمل في رؤوس الاعمده حاجه، فبقول له if cells بحط شرط cells j و1 اي صف في العمود الاولاني عايزه يحقق هذا الشرط. ايه الشرط؟ هاخد من التكست 1 دوت تكست. يبقى المفروض التكست 1 دوت تكست دي مكتوب فيها كلمه او مكتوب فيها رقم، انا باخده وبحطه في السيلز، فبعرف من خلاله الجي دي هيبقى رقمها كام. تمام كده. يبقى
دي اول حاجة من خلال الكلمة اللي انا بختارها. مثلا زي ما اتفقنا انا هختار مثلا وجدي شعبان، انا عايز اعمل تعديل على وجدي شعبان، فهو بيشوف الكلمة اللي اسمها وجدي شعبان بيحدد الصف بتاعها، يبقى الجي دي هي رقم الصف. طيب ديم كي از لونج وخلاص برضو عرفناها. كل الكلام ده يا جماعة تقريبا نفس الشغل، ولكن انا بعرف ازاي اكيفه او اوفقه حسب الحاجة اللي انا بستخدمها فيها. 4K ماسكة من 2 لحد LC. طبعا هنا الاعمده، انا العمود الاولاني ينفعش اغير فيه، يعني انا دلوقتي انا داخل على وجدي شعبان، انا لو غيرت وجدي شعبان نفسه طب ما انا يبقى كده كتبت واحد تاني، طب ما ده يبقى ممكن احذف وجدي شعبان ده خالص ملوش اي لازمه، لكن انا بعدل في وجدي شعبان نفسه. وقلت لو كلمه مثلا وجدي شعبان فيها غلطه خلاص انا وريتكم ممكن ندخل ازاي ونغير هذه الغلطه، ولكن اي تعديل بعد كده بيبدا من 2 الى LC، يبقى من العمود الثاني لحد اخر عمود. طيب هنا سيلز جي وكي، الخلايا بقى اللي هي جي اللي هو حسب الصف اللي انا اخترته هنا اللي فيه الكلمه اللي انا بدور عليها، وكي في جميع الاعمده اللي جنبه، يبقى الصف بتاعه كله يعني بياخد معلوماته من الكنترولز تكست وكي. يبقى انا المفروض بطلع المعلومات بتاعتي في التكست بصلح فيها زي ما انا عايز وتمام التمام، وارجع تاني احطها فين؟ في الخلايا. تمام كده. طبعا تكست عرفنا وكي يعني تكست 1 تكست 2، احنا طبعا ببدأ من 2 يبقى تكست 2 تكست 3 لحد ما بخلص الاعمده كلها دوت تكست ونكست كي واند اف ونكست جي واللاست 1 جو. زي ما قلت قبل كده كتير انه ده بيعمل يا جماعه بيعمل عمليه تنشيط اكنه بيملى الكومبو بوكس تاني والليست بوكس تاني، وبيحطهم بالمعلومات الجديده بحيث انها تبقى اتحدثت قدامي مباشره. نبدا نشوف الكود التاني. الكود التاني اسهل واسهل. تعالوا كده لعمليه الحذف، عملية بسيطة واحنا عدلنا الكود ده اكتر من مرة لحد ما خليناه سطر واحد في النهاية. بصوا يا جماعة، اكس بتساوي مسج بوكس. المسج بوكس دي انا بكتب فيها هل انت متأكد من الحذف، وبحط زرارين في بي يس ونو. تمام. اف اكس بتساوي في بي يس، يبقى الراجل ده لو اختار كلمة يس اوكي بقى عايز يحذف كده، فبقول له سيلكشن. مش احنا قبل كده يا جماعة قلت انا لما بتحرك من صف لصف انا اكني بحدده، طول ما انا بتحرك انا بحدده من الاول. طيب انا طالما الصف متحدد جاهز يبقى انا كده مختاره، قلت له طب السلكشن دي دوت ديليت، يبقى الحاجه اللي انا مختارها لك دي دوت ديليت. على فكره كمان الزرار ده عنده ميزه اخرى اللي هي ايه، انا هوريه لكم دلوقتي. ان انا لو عملت سيلكت للنطاق بحاله، يعني جيت كده على 4 5 صفوف ورحت قايل له حذف، هيحذف فعلا الاربع 5 صفوف دول كلهم مره واحده. هوريها لكم دلوقتي عملي يعني. طيب واند اف وال اس تي 1 جو نفس الكلام في كل الزراير، هتلاقوا بعمل تحديث بعد كل عمليه، سواء عملت اضافه او حذف او تعديل لازم اعمل تنشيط بعديها مباشره. طب نشوف اخر زرار عندنا برضو، ده ابسط وابسط، انا بسطته برضو خالص يعني. بصوا يا جماعه لو دخلنا على المسح طبعا اون ايرور جو تو اس. بصوا يا جماعه 4K بتساوي من 1 ل 20، مش انا عندي 20 تكست، خلاص الحكايه بسيطه. قلت له كنترولز تكست وكي، يعني ال 20 التكست بتوعك دول، لان انا عامل حلقه من 1 ل 20 يعني تكست 1 وتكست 2 وهكذا لحد 20، خليها لي فاضيه بمنتهى البساطه كده. نكست كي و اس نقطتين معناها انهي الخطأ، يعني لو في اي خطأ انهي البرنامج. فطبعا عملية بسيطة وسهلة زي ما انتم شايفين، يعني العملية اتبسطت خالص تماما. طب تعالوا نشوف حكاية الحذف اللي انا بقول لو انا حددت بقى نطاق بحاله وعايز احذفه، فتبقى عملية سهلة ان شاء الله. بصوا كده تعالوا نروح للفورم بتاعنا. بصوا يا جماعة لو انا جيت مثلا كده في اي صفحة برضو، تعالوا نفتح ملف جديد خالص. ادي الرئيسية 2 طلعت لي يا جماعة ملف تاني خالص اهو، تعالوا ننشطوه بس هنا. ادي الرئيسية 2 طبعا اهي ورا، هتلاقوا كل حاجة بتبقى شغالة معايا وكل حاجة بتتحرك معايا اهو. ادي
الصفحة بتاعتي، وادي موجودة هنا من عمود 1 لعمود 6، كل حاجة بتكيف نفسها وشغالة معايا تمام التمام. طيب لو جينا بقى بصينا دلوقتي احنا عايزين نعمل ايه؟ عايزين نحذف عدد من الصفوف. طيب انا لو جيت دلوقتي مثلا ادي ده الصف الكام؟ الصف ال13، فانا عايز مثلا من الصف العاشر لحد ال13، فهقول له تعالى لي هنا، هنحدد بقى النطاق بتاعي. هقول له تعالى من A10 الى، احنا عندنا لحد كام يا جماعه؟ لحد العمود F الى F13. تمام كده. بصوا كده هو عمل ايه هنا؟ هو حدد له اهو من A10 لحد F13. انا عايز اعمل لهم ايه؟ عايز اعمل عمليه حذف. طيب خلينا كده عشان تبقى شايفينه قدام عينينا. حذف. هل انت متاكد من الحذف؟ نعم. ايه اللي حصل يا جماعه؟ راح شايل لي ال3 سطور كلها مره واحده. يعني انا عاوز اتخلص من الجدول كله مره واحده بمنتهى البساطه، ممكن احذفه كله، عمليه بسيطه وسهله. يبقى انا عندي دلوقتي حتى زرار الحذف ده ما بقاش بيحذف يعني صف واحد، لا ده بيحذف اي عدد من الصفوف انا عايزه بمنتهى البساطه، لان انا قلت له السلكشن، الحاجه اللي انا بختارها لك اعمل عليها هذا الكلام. وعندنا الريف اديت دي السحريه بتحدد النطاق اللي انا عايزه، فانا احدد بقى زي ما انا عايز. انا بقيت متحكم في جميع الصفحات من خارجها زي ما انتم شايفين. ان شاء الله لما ناخد المعادلات كمان من خلال هذا المشروع احط فيه اي حاجه انا عايزها واشتغل عليها، يبقى انا مش شايل هم الاطار اللي انا شغال فيه. ده اطار جيد خلاص فيه كل حاجه. ان شاء الله لسه هنضيف اضافات بقى، وزي ما قلنا في تحديثات. يعني في احد الاصدقاء كان بيقول لي طب انت في بعض حاجات ما استخدمتش فيها مصفوفات، مع ان انا دايما كنت باكد ان المصفوفات دي سرعه رهيبه يا جماعه. فعشان كده ان شاء الله كل حاجه هنلاقيها مش معتمده على المصفوفات، ممكن نعملها مصفوفات لانها دي هتهم الناس اللي بتشتغل في اعداد كبيره من البشر. تمام. طب اتمنى يا جماعه انه يكون كده المشروع واضح، او انا عارف اوصل الفكره بتاعته، واتمنى انه يعجبكم. وشكرا لكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.